عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معاكم عمر أحمد شاوي في فيديو جديد. النهاردة هعلمكم تروضوا العصافير ازاي، عصافير البادجي. انت هتطلعها من القفص وتوقفها على ايدك، هتطير منك تاني، هتمسكها، هتجيبها تاني بالراحة بشكل، هتحطلها صبعك كده بالراحة وتطلعها. هي عايز تخش العيش يبقى ممكن تلاقيها طايرة في أي حتة. وانا هطلع لكم التاني دلوقتي. احنا معوضين التاني دي لسه شوية وهوريكم دلوقتي. هندخل دي وهنطلع التاني. رايحين نطلع التاني. زي ما انتم شايفين كده ده متروض، بس اكيد برضه عايز اخش عيشه مفيهوش حاجة اهو. التانية برضه بتطير، اما ده عادي لو بعد على القفص ما بيعملش حاجة. هو دلوقتي عايز يخش. الذكر اذكى من النتاية. الذكر بيتروض عن النتاية، او الذكر بيبقى احسن في الترويض عن النتاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.